ما تحتميش عليا نقول شيوخ. طيب. ايه انا ورايح retraite، مازالوا un mois نشوف يدور هنا. خلينا، ما تزيديش تكتبي عليا، خلاص. La réalité. Avancez يا جماعه. جماعة الحرب، جماعة الحرب. هذا ال secteur ما راهوش يتسير بالكذب، donc صحيح الشيء اللي كاين نقولوا للشعب. Oui. يزيونا بلا تمسخيره.